افراخ عرب عراقي اصلي، العمر 25 يوم، الزوج ب4000 فقط. السلام عليكم شباب، متاح افراخ عرب عراقي اصلي 100%، ام واب عرب، العمر 25 يوم، الزوج ب4000. اقل شيء نبيع 20 زوج، يعني 40 تك. هذا ماخذ كامل اللقاحات من عمر يوم لحد هالعمر هذا، ماخذ التهاب صرة، التهاب تنفسي، التهاب امعاء، مكملات غذائية كاملة. الطير نشط وبضمان 100%، اي خلل بيه ولو 1% احنا نتحمل مسؤوليته. بكفالة عامة وضمانه مفتوح، عربي اصلي. مكاني بغداد الزعفرانية، شارع المعهد، وموجود توصيل داخل بغداد فقط. طبعا حاليا افضل وقت لتربية الافراخ، بحيث ما راح تصرف عليها شيء، يعني لا تدفئة ولا تبريد. هو الافراخ بعمر الصغير يحتاج حرارة عالية، لما راح يكبر راح تنزل درجات الحرارة تدريجيا لحد ما يصير أماية. هذا الطير يجهز بالموسم.